الراجل ده اسمه أبو النجا لاشين من قرية طوخ التابعة لمحافظة الغربية. راجل في الأربعينيات، معروف في قريته، مش مجرم، مش بلطجي، مش غريب الأطوار، بالعكس كان أب عادي جدا وبيحب أولاده جدا. بس فجأة الدنيا اتشقلبت. الخلافات بدأت بينه وبين مراته من فترة طويلة زي أي بيت، لكن اللي وصل الموضوع للنقطة دي كان أكتر من مجرد خلافات. في لحظة معينة مراته منعته إنه يشوف عياله، والسبب محدش عارفه بالظبط. في اللي بيقولوا إنهم كانوا بيتخانقوا على الحضانة، وفي اللي بيقول إن في حد دخل بينهم وحرضها عليه. بس اللي أكيد إن الراجل اتحرم من أكتر 2 بيحبوهم في الدنيا وهم ولاده. إيه اللي يخلي راجل بالغ أب يوصل لدرجة إنه يكتب وصيته على فيسبوك أو ياخد حبة غلة ويموت